والله لعبت الاسماعيلي عامله ماتش جامد والله. دفاعيا يعني كنت متوقع النص ساعه دي تيجي الاهلي يبقى جايب 3 اجوان مثلا. حلوه يا ابني، عالمي والله. ايه ده؟ لا، ايه ده لسه بقول يا ريتني ما فتحت بقي. لا اكيد اكيد مش صدفه يا جدعان. اكيد مش صدفه. لسه بقول لسه بقول دفاع الاسماعيلي عمل ماتش حلو. مش اوف سايد طيب. لسه بقول دفاع ايه ده؟ ايه الغلطه دي؟ ايه الغلطه دي؟ الله يخرب بيتك. ايه ده؟ هو ايه اللي عمله ده؟ يوي. يا ريتني ما فتحت بقي والله. انا السبب والله، مش دفاع الاسماعيلي، انا السبب. انا السبب. لا لا، ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الحظ ده؟ يا جون حلو بصراحة، بس ايه ده؟ رزقك يعني، رزقك هي مش حظ يعني، الامانة يا حلوة. ايه يا احمد يا عادل يا عبد المنعم؟ ايه يا احمد يا عادل؟ ده مدافع يا احمد يا عادل. لسه بقول لسه بقول يعني يا ريتني ما قلت ان لعيبه الاسماعيلي عامله ماتش حلو. اول ما فتحت بقي راح لبسوا جونين. مرز، انا قلت حظ والله، ما حدش صدقني. ايوه خبطت طبعا. هي كده كده انا قايل الاهلي هيكسب اقل حاجه 3-0 اقل حاجه. جونين في الشوط الاول اهو. جونين في الشوط الاول يا عم، كنت تفرد ايدك احسن. يلا مش مهم. مش مهم.